شو بك انت؟ وين كنت؟ يطعمك الحجة والناس راجعة، بكرة عندي امتحان. بعرف، بس مين عمل فيك هيك؟ شغلات بسيطة ما بستاهلت، يعني امي كانت عم تحفظني. هيك عم تحفظك؟ لو كان بدها تضربك شلون لك؟ وقفي عندك، انت ليش عامله بحالك كمان هيك؟ عم بحضر حالي بابا. وليش عم تحضري حالك بقى؟ امي بدها تحفظني هلا، اذا سالتني شو هدول؟ هاد مقاوم للعض، هاد مقاوم لضربات البابوج، وهاد مشان اذا كان معها طواي ولا كان معها شيء، وهي مشان ايش بالله؟ هاد مشان اذا كان معها خرطوم. روحي، الله يكون معك يا بنتي. انت ليش ما عملت مثل اختك وحميت حالك؟ هي هبلة، القبلة كان اشطار. ما فهمت شلون يعني؟ هلا بتفهم، طول بالك. بس كأنه ما في صوت طالعة.